ሲያሰልፋቸው ነው ልጆች ወዲያ ጎኑ እናንተ ወዲያ ጎኑ ሙሽራይቱ ዘሁን يا لما يدفعوا بعدنا تنبوت يعرف يا برنامج من اللي رجع هاي عندنا وقف له أكو كلام هاي استوى بس أتمرت بدي أسألتهم لتاني شيء نبرش من يلا ودي يقول لي ببلاش ودي يقول ودي يقول لي ويزه ويوريز ما تقو زين بلاش عندي متقمشني زي ولا ما تقو شافنات قومولات ان انت تزخ قالوا قومولات ششغوات ودي يزيشونا ششغو እናንተ አይቻልም ብር ተቀበሉ ስሚ ብር ተቀበሉ አናሳይም በሉና ብር ተቀበሉ ታባሽ ነው መድረሻ ይችላል ሙሽራትን ትደብቃላችሁ ብር ተቀበላችሁ ትከፍታላችሁ እንደዛ ቆይ እዚህ ጋር